كتير من الناس بيطلعوا علينا من مدونات وعلى يوتيوب يقولوا قصص خيالية عن الدارك ويب، ويقولوا انه مكان خطير بيتباع فيه يعني مخدرات وسلاح. مجرد ما تدخل الدارك ويب هيتم اختراق جهازك فورا، علشان الدارك ويب ده يعني عليه اخطر الهاكرز في العالم. فخليك معايا بعد الفاصل، هفهمك حقائق كتير عن الدارك ويب انت محتاج تعرفها علشان محدش يضللك. اسمحوا لي اقول لكم، كل اللي بتسمعوه عن الدارك ويب عباره عن اشاعات. فعلا اشاعات، لكن عشان اكون صريح معاك، الدارك ويب زي الويب العادي بالظبط بتاعنا، فيه الكويس والمفيد وفيه الوحش والمضر. في الفيديو ده هنتكلم عن الدارك ويب من الناحيه التاريخيه في ايجاز، وهنعرف ايه اسهل الطرق للدخول اليه. خلينا الأول نتكلم عن الدارك ويب من الناحية التاريخية، ونجاوب على تساؤلات ممكن تكون يعني خطرت على بالك. إذا كانت الشركات اللي عملت محرك بحث زي جوجل ومحركات البحث والمواقع التانية معروفة للجميع، طيب مين اللي عمل الإنترنت المظلم ده وإيه موقف الحكومات منه؟ لكن قبل ما نكمل مع بعض، ما تنساش أهم حاجة تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو ما كنتش مشترك، وتفعل زر جرس التنبيهات للكل. في الواقع فكرة البعد عن الرقابة الحكومية هو واحد من الأسباب الرئيسية اللي ورا ظهور الدارك ويب أو الإنترنت المظلم، وده اللي يخلينا يعني نرجع بالزمن لسنة 1999. كان في عالم كمبيوتر في جامعة إدنبرا في المملكة المتحدة اسمه يان كلارك، استنتج ان تصميم شبكة الانترنت فيها عيبين خطيرين جدا. وقتها كان عمر شبكة الانترنت 10 سنين بس. العيبين يعني هما بكل اختصار: العيب الاول ان شبكة الانترنت بتستخدم يعني نظام عنوانة عامة وبرامج راوتنج او توجيه ممكن يتم تعقبها بسهولة جدا، وبالتالي مراقبة شبكات الويب والرقابة عليها من قبل الحكومات. اما العيب الثاني فهو بما ان يعني عادات البشر هتنعكس على استخدامهم على الانترنت، فاذا طالما العيب الاول موجود، فبالتالي الكيانات القوية زي الحكومات مثلا والشركات الكبيره هتستخدم المعلومات دي للسيطره علينا كمستخدمين. وبما ان شبكه الانترنت بتعتمد على يعني بنى تحتيه مركزيه زي الدي ان اس كده، اللي بيترجم الاسماء الى عناوين الانترنت او الاي بيهات، فسهل جدا كمان ان الحكومات تتحكم في حظر المواقع، خصوصا مواقع المعارضة. وفي حاجة بيعاني منها العالم حاليا اسمها surveillance capitalism أو رأسمالية المراقبة، وده مصطلح حديث بيستخدم لوصف عملية شاملة من المراقبة والتحكم في السلوك البشري بهدف الربح من وراه وسلعنة الواقع. وده فعلا بيحصل دلوقتي، إن الشركات الكبيرة بتعمل تحليل للبيانات الكتيرة اللي بتجمعها عننا كمستخدمين علشان يقدروا يتنبؤوا بسلوكنا وأنماطنا واهتماماتنا الحالية وكمان اللي جاية في المستقبل. وبسبب كل وجع القلب ده، قرر عالم الكمبيوتر يان كلارك تطوير شبكة اسمها فري نت علشان تكون أول بديل لشبكة الإنترنت المعروفة، يكون لا مركزي ومجهول وصعب تعقب. وبعدها في سنة 2002 اتعمل مشروع شبكة جديدة اسمه تور، وبعدها بسنة في 2003 اتعملت شبكة اسمها مشروع الإنترنت الخفي أو اي تو بي. يبقى كده الشبكات الثلاثة، الفري نت والتور والاي تو بي، دول هما اللي بيشكلوا شبكة الإنترنت المظلم أو الدارك ويب بالكامل. نيجي بقى للسؤال المهم واللي اكيد خطر على بالك اكتر من مره، وهو هل شبكات الدارك ويب ديت ضاره ومليانه تجار مخدرات واعضاء بشريه وقتله مأجورين والحاجات ديت؟ يعني الاجابه هي ان الدارك ويب ده تقدر تقول انه ضار بس مفيد. صدقني انا مش قاصد ان انا احيرك، لكن الفكره انها شبكه انترنت مخفيه، وطبعا من اسمها دارك يعني بتشتغل في الظلام وبيحصل فيها تعتيم للاتصالات علشان يكون صعب يعني تعقب حركه مرور البيانات، وبالتالي صعب ان انت يعني تتبع المستخدمين عليها من الناحية النظرية. طيب سؤال كمان: هل حد يقدر يخترق جهازك وانت داخل الدارك ويب بسهولة كده زي شربة المية؟ الإجابة طبعا لا. مفيش هاكر يقدر يصطادك كضحية ما دمت لم تقع في الفخ، بمعنى انك تحاول تاخد بالك كويس جدا، ما تحملش ملفات مجهولة او مريبة بدون فايدة. وكمان يستحسن يعني تجربة دخولك على الدارك ويب تكون من فيرتشوال ماشين، يعني من خلال جهاز افتراضي. طيب انت ممكن تسأل نفسك سؤال: هو انا هستفاد ايه لو دخلت الدارك ويب؟ ده سؤال جميل يعني، وبما اني بفضل استخدام شبكة تور، فيستحسن قبل ما اجاوبك على السؤال ده الاول لازم تعرف حاجة صغيرة: لينكات الدارك ويب بتنتهي بامتداد دوت اونيون، يعني البصلة.
وقصة يعني البصلة دي في اللينكات باختصار هي اننا طبعا عارفين ان البصلة بتبقى مكونة من طبقات فوق بعضها، وده اللي بيعكس طبقات التشفير اللي بتتميز بيها طريقة الدخول للدارك ويب من خلال تور. طيب ايه تور دي؟ تور دي يا سيدي مشروع برمجي مجاني بيستخدم في الاتصال الخفي بالانترنت، وهو اختصار لاسم ذا اونيون راوتر، وده يعني بيغلف الرسائل بطبقات تشفير مماثلة لطبقات البصل كده اللي انا لسه قايل لك عليها دلوقتي، وعشان كده الايقونة بتاعت البرنامج بتكون عبارة عن بصلة. نرجع بقى مع بعض علشان اجاوبك على سؤال ايه الفايدة او العائد عليا لما ادخل على الدارك ويب. طبعا في فوائد كتير للدخول على الدارك ويب، يعني لعل ابرزها حرية الدخول يعني للمعلومات المخفية واللي مش بتقدر تلاقيها من خلال محركات البحث العادية زي جوجل مثلا. وكمان الدارك ويب يعتبر اهم مصدر لتعلم القرصنة او الهاكينج، وكمان بتقدر يعني تتحايل على الحكومات ومزودين خدمات الانترنت والوصول للمحتوى الممنوع او المحتوى المحظور مثلا. كمان بتقدر تستمتع بخصوصية عالية جدا وحماية من التجسس، بشرط انك تكون حريص في التعامل مع المواد اللي انت هتحصل عليها من الدارك ويب. طيب ازاي ندخل على الديب ويب بسهولة وامان؟ ده اللي هنعرفه لما نروح على جهاز الكمبيوتر. مبدئيا انت هتحتاج تسطب تور براوزر علشان نقدر ندخل يعني للديب ويب بكل سهوله. طبعا التور براوزر يعني متوفر لنظام اندرويد ومتوفر لويندوز ومتوفر للينكس، وطبعا لينكات التحميل موجوده في الديسكريبشن، وتثبيت البرنامج بسيط جدا مش بياخد اي وقت. زي ما انتم شايفين البرنامج بينزل فولدر كده على الديسكتوب، وبينزل الايقونه بتاعته على الديسكتوب، دي الايقونه اللي احنا بنشغل البرنامج منها، والشعار بتاعه على شكل بصله زي ما احنا عارفين. طبعا يعني التور براوزر امن جدا، التور براوزر نفسه متصفح نفسه امن جدا لانه مبني على فايرفوكس واللي مصنعه طبعا شركه موزيلا. طبعا البرنامج تور او متصفح تور بيفتح معاك زي ما انت شايف كده شبيه بمتصفح فايرفوكس طبعا، يعني من ناحيه القوائم والاعدادات بما انه مبني على فايرفوكس طبعا. في البدايه علشان تعمل كونكت لشبكه تور تمام بتدوس على الزر في طبعا اعدادات يعني متقدمه للاتصال، لكن انا انصحكم ان انتوا تسيبوها على الاعدادات الديفولت. يعني بتدوس على زر كونكت، بيتم تحميل الاتصال، طبعا بياخد شويه وقت بسيط كده. طبعا المتصفح اول ما بيفتح معاك على الويندو اللي هي باللون البنفسجي دي، طبعا اللي يعرف دك دك جو ده السيرش انجن او محرك البحث الرسمي للديب ويب، او احد اشهر محركات البحث في الديب ويب. طبعا في مفاجاه ممكن تكون يعني جديده على البعض، ان عدد كبير من المواقع المشهوره في الويب العادي ليها نسخه على الديب ويب، زي مثلا موقع الفيسبوك زي ما انتم شايفين اللينك بتاعه كده طويل وبينتهي بدوت اونيون في النهايه. وبالمناسبه اللينكات اللي في الديسكريبشن بتاعه التحميل موجود معاها شويه مواقع مفيده. طبعا يعني انا بنصح محدش يدخل على المواقع الضاره، وتحاولوا قدر الامكان اللي انتوا تستخدموا التور براوزر او الدخول للديب ويب او للدارك ويب من خلال بيئه سطح مكتب افتراضيه او فيرتشوال ماشين. زي ما انتوا شايفين كده مثلا انا داخل من فيرتشوال ماشين عليها ويندوز 10 زي ما انتوا شايفين، لكن اصلا النظام الاساسي بتاعي النظام ويندوز 11 اللي هو موجود على جهازي الاساسي، لكن طبعا انا بستخدم ويندوز 10 كفيرتشوال ماشين علشان يعني ايه كطبقه حمايه اكبر. طيب ده موقع الفيسبوك، طبعا تقدر ده رسمي يعني طبعا، بس النطاق او النسخه اللي على الديب ويب تقدر طبعا تسجل دخولك بشكل عادي جدا. ممكن نيجي نتاكد كده من شهاده الامان بتاعه الفيسبوك زي ما انتم شايفين كده في سيرتيفيكت اهوت رسمي من فيسبوك او من شركه فيسبوك، وزي ما انتم شايفين كده دي الطبقات بتاعه الحمايه او الدوره تور سيركت ديت اللي هي الدوره بتاعه تور. ده البراوزر بتاعك، وبعد كده بيوديك المانيا، بتطلع من المانيا تروح للولايات المتحده لفنلند لريلي، ده تقريبا يعني بيدورك على يعني شبكات مجهوله وكده. فطبعا دي الطبقات اللي احنا اتكلمنا عنها اللي هي بتحميك من ان حد يتتبعك وكده تمام. طبعا احنا يعني نقدر ندخل على الدك دك جو اللي هو السيرش انجن الافتراضي للديب ويب. طبعا يعني المواقع بتاعت الديب ويب التحميل بتاعها بيكون بطيء شويه. طبعا زي ما انتم عارفين يعني الديب ويب عليه مجموعه مواقع ممكن بتتاجر في كروت الفيزا والماستر كارد المسروقه، وبتبيع مواد ممنوعه، ممكن تشتري يعني مثلا سلاح ومخدرات واشياء من هذا القبيل يعني. لكن طبعا انا مش هقدر اشير روابط المواقع ديت، لكن دك دك جو ده تقدروا من اللينكات الموجوده في الديسكريبشن تدخل محرك البحث ده وتبتدي تدور مثلا عن المنتديات اللي انت ممكن تتعلم منها هاكينج، تتعلم منها برمجه، تنزل منها او تاخد منها كورسات خاصه. طبعا الديب ويب زي ما احنا قلنا كده هو سلاح ذو حدين، ممكن انت تستفيد من المواد المفيدة
منه، تمام، وممكن تضر نفسك لو انت ما عندكش الخبرة الكافية، تمام. ولذلك انا بنصحك يا اما تستخدم الديب ويب من خلال فيرتشوال ماشين او على نظام لينوكس وبيكون محمي بشكل اكبر، او حتى على الاقل تستخدم برنامج هايزوليت. هحط لك اللينك بتاعه، حرف الاي اللي بيطلع في الفيديو. البرنامج ده بيوفر لك بيئة معزولة داخل نظام ويندوز لو انت ما عندكش اي خبرة بالنسبة للفيرتشوال ماشين من خلال برنامج فيرتشوال بوكس او في ام وير او اي بديل. برضو في محرك بحث تاني مشهور اسمه اميا. ده محرك بحث اميا زي ما انتم شايفين، ممكن برضو تستخدموه اللي انت تعمل سيرش في الخدمات اللي هي او المواقع بتاعت تور او بتاعت الديب ويب بشكل عام. وكمان في محرك بحث اسمه هايستك ده طبعا يعني ما تقلقوش من ان الصفحات بتاخد وقت، لان الوقت اللي بياخده الموقع في ان هو يعمل لود او ان هو يتحمل قدامك ده بسبب ان انت بتروح بتعدي على كذا طبقة تشفير او على كذا اتصال على كذا سيرفر موجود زي ما احنا وضحنا من شوية في الفيديو او في الشرح. زي ما انتم شايفين هايستك يور دارك نت سيرش انجن ده برضو محرك بحث عملاق، طبعا تقدر تبحث فيه في اكتر من بليون او مليار ونص صفحة، وكمان 260 ألف موقع على الدارك ويب، تمام. طبعا لو انتوا حابين ان انا احط لكم لينكات زيادة لمواقع مختلفة على الديب ويب يا ريت تقولوا لي في الكومنتات. لهنا وصلنا لنهاية الحلقة، اتمنى اللي هي تكون عجبتكم. ولو كنت بتتفرج عليا اول مرة فانا بعمل محتوى يعني تقني، وطبعا ما تنساش اهم حاجة تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو ما كنتش مشترك، وتفعل زر جرس التنبيهات للكل. شكرا جزيلا، اشوفكم في فيديو جديد، سلام.